لان قطاع الناشئين كله لو انت صرفت عليه 100 مليون، صح كده؟ بتتكلم في 100 مليون اللي هو اصلا 8 لعيب. تمام؟ وانت اصلا بتعرف تتصرف في ال 100 مليون. لو صرفت عليه فانت هيطلع لك لعيبه، ما طلعلكش لعيبه، انت سبت البنيه التحتيه وسبت اللي فوق. فانت مش يعني لازم، انا مش عارف ليه، بس الناس لازم تشتغل يا جماعه. الناس لازم يبقى عندها حلول. اقول لك حاجه، الناس اللي ما عندهاش، يعني انا اسف في الكلمه، صياعه في الكوره ولا صياعه في الاداره، ما تشتغلهاش. حتى انا بتكلم على المدربين، لازم يبقى فاهم اللعيب. انا عايز اقول لك، وانا شغال في التدريب انا لازم اعرف اللعيب ده دماغه بتقول ايه. انا بطلع كلام اللي اللعيب عايز يقوله، عارف هو عايز يقول ايه. انت فاهمني؟ فانت النهارده لو انت مش فاهمه وهتنزل معاه لفكره، مش هتعرف تتعامل معاه. انت لازم تنزل لفكره عشان تتعامل معاه. طيب ودي أول مرة أشوف فيها نجم سابق زملكاوي بيتحلى بالعقل والتفسير المنطقي للأمور.